أهلا ومرحبا مرة تانية. اليوم عنا مصدر جديد ومثير جدا، مقطع فيديو طبعا عن أخبار كروية ساخنة. الكلام عن صفقة ممكن تكون الأضخم لمانشستر يونايتد، وأيضا تحديث عن إصابة لاعب شاب في برشلونة. خلينا ندخل في التفاصيل. أهلا بك. فعلا المصدر هذا يقدم معلومات تستحق الوقوف عندها. حنحاول اليوم نفككها ونحلل أبعادها المحتملة، يعني مش بس نقل خبر، لا، فهم أعمق للتأثير على الأندية والمشهد الكروي ككل. ممتاز. طيب، نبدأ بالخبر الأهم والأكثر إثارة للجدل حسب هالفيديو. مانشستر يونايتد يجهز عرض خرافي 200 مليون يورو، نعم 200 مليون لفينيسيوس جونيور من ريال مدريد. المصدر كمان يربط هالشي بتعثر صفقة المهاجم بنيامين شيشكو صحيح. اللي شكله قريب من نيوكاسل، فالميزانية اللي كانت مخصصة له ممكن تتوجه لفينيسيوس. هون الموضوع بيصير مثير جدا والنقطة المثيرة للاهتمام هنا زي ما ذكرتي هي الجرأة والتوقيت. يونايتد يبدو عازم جدا هالصيف، وتحت قيادة المدرب الجديد موريم زي ما ذكر المصدر بدهم فريق ينافس بقوة. العرض هذا يعكس طموح كبير صراحة. المصدر أشار لها النقطة كمان، والأهم إن المصدر يؤكد إن الساعات الجاية حاسمة جدا لمصير صفقة فينيسيوس، يا بتصير يا لا، يعني في جو من الترقب. طيب، خلينا نشوف التفاصيل. ليش ريال مدريد ممكن يبيع لاعب زي فينيسيوس أصلاً؟ المصدر يقول في توتر بين اللاعب والإدارة. السبب المباشر حسب ما ورد هو مطالبة فينيسيوس براتب مساوي لراتب كيليان مبابي اللي لسه واصل. تماماً، وهنا بيت القصيد. المصدر وضح إن إدارة الريال، يعني فلورنتينو بيريز، رفض هالطلب بشكل قاطع. المسألة عندهم كما يصورها المصدر أكبر من مجرد فلوس، هي الحفاظ على هيكل الرواتب، سقف معين للرواتب داخل النادي. هذا مبدأ أساسي لبيريز. للحفاظ على الاستقرار يعني. بالضبط، للحفاظ على استقرار غرفة الملابس وتجنب إن كل لاعب يجي يطلب زيادة كبيرة بعد هيك. فالرفض هذا حسب المصدر خلى فينيسيوس يشعر إنه مش مقدر كفاية، أو إنه صعب يستمر بهالوضع، وهذا اللي فتح الباب لكل هالتكهنات. في صراع محتمل على المكانة داخل الفريق بعد وصول مبابي. مفهوم. طيب، ننتقل بسرعة لبرشلونة. نفس المصدر عنده تحديث مقلق عنهم. المدافع الشاب باو كوبارسي، الموهبة الصاعدة، تعرض لإصابة عضلية في ساقه اليسرى خلال المباراة الودية ضد دايجو الكوري الجنوبي، وما قدر يكمل المباراة. نعم، للأسف. إصابة كوبارسي هاي زي ما ذكر المصدر بتضيف اسمه لقائمة المصابين اللي فيها أصلاً إنيغو مارتينيز وفيرمين. المصدر ذكر اسم غريب شوي، جاغاردا، الأغلب إنه تحريف لاسم جافي، يعني خطأ في النقل يمكن. ممكن جدا. لكن بكل الأحوال إصابة لاعب شاب ومهم زي كوبارسي في بداية التحضيرات للموسم الجديد أكيد خبر سيء لبرشلونة. هو لاعب يعول عليه للمستقبل، وغيابه حتى لو لفترة مش طويلة بيأثر على خطة المدرب وخياراته الدفاعية، خصوصاً في الجولة الآسيوية وبداية الدوري. طيب، إذن خلاصة كل هالإخبار من مصدرنا اليوم: يونايتد وعرض تاريخي محتمل لفينيسيوس، ريال مدريد والتوتر داخلي بسبب الرواتب، وبرشلونة يواجه مشكلة إصابة كوبارسي. المشهد معقد فعلاً ومليان تطورات محتملة، لكن بعيداً عن تفاصيل الإخبار نفسها، في فكرة أعمق ممكن نفكر فيها بعدين. يعني ماذا لو فعلاً تمت صفقة لاعب ب200 مليون يورو؟ كيف ممكن صفقة زي هاي تعمل زلزال في سوق الانتقالات كله؟ هل هذا حيصير السعر الطبيعي للنجوم الكبار؟ وكيف الأندية الكبيرة الثانية اللي يمكن ما عندها نفس القدرة المالية حتضطر تغير استراتيجياتها لتتعامل مع هذا الواقع الجديد؟ هذا سؤال مهم بيطرحه المصدر بشكل غير مباشر.